معكم فقاس اللي هو سهل ماهل، المقادير ديالو بسيطة، كيجي واعر وما كياخذش الوقت وما كاينش تحتاج ان بيتية ليلة عاد كمليه. ثلاثة ديال البيضات. هنا انا راه عارفه البيض انه مزيان، داكشي علاش ما درتوش في شي زلافه عاد استعملته، درتو نيشان حيت عارفه البيض عندي مزيان. جوج كيسان ديال سنيده، قبيصه ديال الملح، وعندي وحده sachet vanille، وحده جوج خمارات ديال الحلوة. بقى ما بين النافع وحبه حلاوة اللي مصهدين ومطحونين ومغربلين مزيان حتى هما كنضيفهم. هنايا معلقه كبيرة مع مراش. صافي هنايا غادي نخلط جوج كيسان ديال الزيت وكنكمل عاوتاني كنخلط وكنضيف في نفس الوقت باقي المكونات. صافي هنايا كنبقى نحرك حتى كيتمزج ليا كلشي بحال تنحصلوا على هذا الخليط هذا. هنايا غادي نضيف.